المجتمع قبل جائحة كورونا لم يعهد من الفتيات كشف وجوههن، إلا أن الكمام، ما أريد أقول رضي الله عنه سلام الله عليه، إلا أن الكمام أخذ وسيلة ليعوض عن غطاء الوجه. وبعد انتهاء الجائحة والتخلي عن الكمام، هل سيعود غطاء الوجه؟ ليش يعود؟ بعد ما يحتاج يعود، خلاص ذاك تخلينا عنه وهذا تخلينا عنه. نعم، فكشفنا النساء وجوههن. فهل هذا المشهد يا إخوان تطور في الحجاب أم تدهور؟ تطور، تقدم، زين هالشكل. فقسم من فتياتنا لم تغير الجائحة من حجابهن الذي اعتدن عليه شيئا، بل ربما تمسكن به أكثر، لأنهن يعرفن أن الحجاب واجب إلهي. وقسم من فتياتنا الأخريات اتخذن جائحة كورونا فرصة للتخلي شيئا فشيئا بعد. متى ترى المرأة اليوم؟ سابقا متى كنا نرى المرأة تظهر وساعدها يظهر؟ متى كنا نرى فتاة وجهها يظهر وعنقها يظهر، شيء من شعرها يظهر؟ على بالك رايح يوقف عند كشف الوجه بس ولبس العباءة هذه اللي على الكتف؟ لا، اصبر يريك الزمن عجبا. رايح تشوف النساء بالبنطال وتشوفها بذاك نعم الزينة، وشفنا وعرفنا ورأينا. الحجاب فريضة شرعية إلهية